طبعا في الهجوم رافينيا، وهداف الفريق في هذا الموسم فيران توريس بجانب لامين يامال. كيبينا على اليمين، نوانكو بيشوست في قلبي الدفاع. تعادلين في آخر 4 جولات بالنسبة محاولة عن طريق رقم 50 في تاريخ يامال. هنا المحاولة، ردة فعل، هنا العرضية، وهنا دائما ما تكون مليئة بالأهداف. كرة بعد ذلك كرة ملعوبة الآن عرضية لكنها تسرى. رافينيا يا مجنون، رافينيا فيها بلمسة خطيرة بالطيل جميلة للأمام، لكن أيضا التقل جهة على اليسرى، لكن أيضا التقي موجود بينية في انطلاقة، فيها محاولة، فيها مرور. الله من اعتاد القمة لا يملك خيار التوقف. من اعتاد القمة لا يملك خيار التوقف. لن نتوقف، لن نهدأ، لن نتراجع، لن نكتفي، فنحن البارسا. هكذا يقول لامين يامال، هكذا يقول كل برشلوني. نعم الآن لمسة حريف، لمسة داني، فيران توريس بلمسة خطيرة، لكن كرة داني أولمو. الله على رافينيا. تعادلين في آخر 4 جولات بالنسبة للبارسا. كرة أمين يامال بكرة عرضية، محاولة عن طريق بعد ذلك خاطئة رقم 50 في تاريخ هنا البارسا، هنا يامال، هنا المحاولة، ردة فعل، ولكن أيضا هناك كوبارسي، هنا العرضية، وهنا الله على يامال. لمسة دائما ما تكون مليئة بالأهداف. كرة الآن لمصلحة فريق إلتش إلى فيران. الله هذه كرة خطيرة، الفار طويلة الكرة، بعد ذلك بديت إلتش الآن قد يعود الفار والانطلاقة، الفار والمساحة، الفار والعودة. الله سنلحق بهم الضرر. ها هو الفارو يؤكد ذلك، ها هو الفارو يصدق على ذلك. 1-1 عاد إلتشي، 1-1 سجل إلتشي المدريدي السابق، يسجل في مرمى برشلونة. الفارو رودريغيز يعدل النتيجة هنا في الدقيقة 29 ويعدل النتيجة ويعيد فريقه إلى نقطة الله البارسا، على متعة البارسا، على سحر البارسا. هنا الهدف الثاني ياتي 2-1. برشلونة ممتع، برشلونة فاتن، برشلونة جميل، برشلونة أيقوني، برشلونة تاريخي، برشلونة استثنائي، برشلونة غير عادي. هنا في شوط المباراة الأول 2-1 في هذه المواجهة. البارسا يستعيد التقدم، يستعيد الفرحة، يستعيد البسمة. نعم لم يكن متسللا. هنا ديونغ مرورا، ديونغ مراوغته، ثم بعد ذلك اللمسة. فيران هذه المرة قال له إياك أن تضيع، إياك أن تدرى. يا الله على المرور، يا الآن لمصلحة فريق إلتش من وسرعته لمن ومهم إلى فيران. الله لكنها بعد ذلك سالة. هذه كرة خطيرة، الفاريقي نوانكو طويلة الكرة. النهارده جايين نتكلم على مباراة برشلونة وإلش وانتصار برشلونة على نادي إلش 3-1 في مباراة خارج الديار. قدرنا اللي احنا نحصد فيها ال3 نقط، أهم ما في كل الكواليس بالنسبة لبرشلونة وانتظار ريال مدريد قدام رايفر كان. الفرق لحد دلوقتي بيننا وبين الريال 4 نقط، لو الريال فاز على نادي رايفر كانو هيرجع الفرق النقطة 1. فقبل ما نقول أي حاجة صلى على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. لايك واشتراك كده، وتعالى نبدأ في الفيديو بتاعنا ونتكلم على كل التفاصيل. ال3 أهداف النهارده بالنسبة لبرشلونة، سجل الهدف الأول لامين يامال، فيران توريس سجل الهدف الثاني، وماركوس راشفورد سجل الهدف الثالث. فبالنسبة لبرشلونة النهارده قدرنا اللي احنا نخرج بأهم حاجة ال3 نقط في ملعب صعب، وانت ما بتلعب خارج الديار بالنسبه لنادي زي إلشي كده ما بتقدرش تطلع ب3 نقط. لامين يامال بدا التسجيل بالنسبه لبرشلونه مبكرا، لكن نادي إلشي في الدقيقه 29 قدر يتعادل مع نادي برشلونه، لكن شفنا في الدقيقه 40 فيران توريس يتقدم في النتيجه ويطلع الشوط الاول بالنسبه لبرشلونه 2-1. في الشوط الثاني قدرنا ان احنا نسجل الهدف الثالث بالنسبه لنا عن طريق راشفورد، وقدرنا ان احنا نخلص المباراه ب3 نقط. فبالنسبه لبرشلونه الموسم دون انا شايف ان الموسم ماشي كويس جدا، وشايف ان برشلونه السنه دي ما كانش حد بيراهن عليه
اي نعم هانزي فليك بيبدا في بدايه الموسم بيوهمنا كلنا ان الموسم مش هيبقى بنفس الكفاءه وبنفس الجوده اللي كانت زي الموسم اللي قبل، لكن احنا شفنا برشلونه شايفين ان النمط بتاع الموسم دون زي النمط بتاع الموسم اللي فات، وشايفين نفس الاستراتيجيه، وشايف ان السيناريو بتاع الليجا بيحصل زي سيناريو الموسم اللي فات بيننا وبين الريال، كان فرق نقطه او نقطتين، فالامور كانت قريبه الموسم اللي فات، والموسم دون الفرق لحد دلوقتي 4 نقط لحد ما الريال يفوز على نادي رايفر كان. لكن احنا حابين نقول للغريم في سهره كرويه برشلونه خلص الامور بكل اريحيه وسهرناك على الفاضي، معلش يا دي عادتك ولا هتشتريها، لكن احنا بنعتذر لك ايها الغريم، اسحب الغطا بتاعك ونام عشان عندك شغل بدري. برشلونه كالعاده ينتصر من جديد على نادي إلشي، اكيد طبعا لو هنلعب في ملعبنا او بره ملعبنا الامور دي ما عادتش بتفرق معانا، احنا نتمنى الموسم دون يكون بالنسبه لبرشلونه موسم الثلاثيه. شفنا النهارده التالق بالنسبه لامين يامال، شفنا النهارده فران توريس اللي قدر يسجل، شفنا ماركوس راشفورد النهارده اللي نزل بديل وقدر انه يسجل، فبالتالي بالنسبه لبرشلونه مكاسب كبيره جدا انك فعلا تقدر تستغل في العمق الهجومي النهارده لامين يامال اللي طبعا في الفتره الاخيره بيقدم اداء ومردود كويس جدا، فران توريس اللي انا شايفه في الفتره الاخيره من المهاجمين الكويسين جدا، اللي انا بشوف التحركات بتاعته في الملعب تحركات ذكيه جدا، اي نعم هو بيضيع فرص ما تضيعش، بتحس انه بيسجل الصعب وبيضيع السهل، فبالنسبه لواحد زي فران توريس هو مهاجم كويس جدا، وبالنسبه لبرشلونه في الفتره الاخيره انا حاسس ان هو فاق كتير جدا، وانا شايف ان هو في الفتره الاخيره بقى اداؤه ومردوده كويس جدا في الملعب، وده بيعود بالجانب الايجابي على برشلونه، فبالنسبه لبرشلونه احنا بنحلم ان الموسم ده يكون بالنسبه لبرشلونه هو موسم الثلاثيه، مش هقول لك موسم سداسيه، فانا بقول لك الموسم ده انا مش طمعان غير في الليجا، طمعان في دوري ابطال اوروبا، وكفايه علينا الكاس يا عم، انا مش عايز الكاسين، انا عايز بس اخرج بثلاثيه بس يكون فيها حاجه اوروبيه، يكون فيها دوري ابطال، عشان دوري ابطال اوروبا هيفتح لنا حاجات كتير، وبالنسبه لبرشلونه انت بعيد على دوري ابطال اوروبا بقالك فتره كبيره من 2015 داخل في 11 سنه لحد دلوقتي، وانت بعيد عن ريحه دوري ابطال اوروبا، شفت السيناريوهات الكارثيه اللي بدانا نخرج بيها في السنين الاخيره كانت كارثيه بالنسبه لبرشلونه، اي نعم الليجا بالنسبه لنا ان شاء الله هيبقى امرها محسوم، وهتبقى بالنسبه لبرشلونه هيقدر يحسم الليجا وهيقدر يخلصها، لكن دوري ابطال اوروبا قدرت ان انت تفوز على نادي كوبنهاجن 4-1 في دوري ابطال اوروبا في اخر مباراه، وقدرت ان انت تصعد من غير ملاحق اوروبيه زي الناس اللي عندها ملاحق ثانيه، اي نعم شايفين عمالقه اوروبا عندهم ملاحق، لكن احنا الحمد لله ربنا كرمنا قدرنا ان احنا نعدي من الدور الاول ومن غير ملاحق، لكن هي العبره بالخواتيم، اللي عنده ملاحق ساعات بياخد دوري ابطال اوروبا، لكن احنا نتمنى لبرشلونه يقدر انه يحقق دوري ابطال اوروبا السنه دي، اي نعم الموسم اللي فات ضاع علينا دوري ابطال اوروبا بتفاصيل بسيطه، لكن احنا الحمد لله قدرنا ان احنا نعدي الادوار القادمه، كل موسم بتقدر ان انت تحقق بطولات محليه، اي نعم الموسم اللي فات حققنا الثلاثيه المحليه، عايزين الامور تتكرر السنه دي ان احنا نقدر نحقق حاجه اوروبيه مع بطولات محليه، لكن بالنسبه لبرشلونه انك تخرج اخر الموسم بتحتفل لي بالثلاث بطولات محليه بتبقى الامور مش كويسه، وبتبقى الامور مش احسن حاجه، لان انت في دوري ابطال اوروبا الفتره الاخيره شخصيتك ما عادتش زي ما هي، اكيد طبعا شفنا النكسات اللي بتحصل لنا، واخرهم كانت النكسه بتاع انتر ميلان، اكيد طبعا مباراه لو عدناها مليون مره بالنسبه لبرشلونه برشلونه هيفوز، لكن السيناريوهات البسيطه والخبرات وعدم تكافؤ الخبرات بالنسبه لبرشلونه وانتر ميلان هي اللي ضيعت مننا المباراه، لكن بنقول ان برشلونه لو كان في نهائي دوري ابطال اوروبا كان حسم قدام باريس، او على الاقل كنا هنشوف مباراه بين الطرفين، مباراه ممتعه، انتر وباريس كانت مباراه من طرف واحد، قدر فعلا باريس انه ينتصر بالخماسيه لاول مره في تاريخ دوري ابطال اوروبا، ان فريق ينتصر في النهائي بخماسيه، شفنا باريس حقق اول بطوله بالنسبه له وقدر ينتصر بالنتيجه التاريخيه في دوري ابطال اوروبا، كنا نتمنى برشلونه انه يكون موجود بدل الانتر، كان هيقدر انه عنده حلول وان هيكون ند وانه مش هيخسر النتيجه دي، لكن قدر الله ما شاء فعل، نتمنى الموسم ده انه يكون موسم كويس جدا، نقدر ان احنا نحقق في دوري ابطال اوروبا، ونقدر ان احنا نحقق في الليجا، ونقدر ان احنا نسيطر ونهيمن من جديد على القاره الاوروبيه، لكن برشلونه في الفتره الاخيره ينقصه الشخصيه الاوروبيه، هانزي فليك عاد لبرشلونه كثير من الشخصيات، الراجل ده جاي بيحارب في وقت صعب، ويقدر فعلا انه يوقف الفريق على رجله تاني، وقدر انه يعيد هيبه الفريق، وقدر انه يخلي الفريق شخصيه، لو الفريق متاخر بهدف او باتنين هانزي فليك بيقدر يعود في النتيجه، ويقدر يعمل رومنتادات، الراجل ده عنده ثقه وبيقدر يوقف اللعيبه تاني على رجلها، وبيقدر انه يعيد الاذهان لاوروبا من جديد، اللي برشلونه رجع ينافس ورجع يوضع مكانه في اوروبا من جديد، لكن بالتالي هانزي فليك له شخصيه عن اي مدربين، هانزي فليك لما يكون عنده اخطاء او يكون عنده مشاكل في الفريق الراجل ده بيقدر يعود وبيقدر يوقف الفريق تاني على رجله، اتمنى انه يكون موفق ويقدر انه يحقق دوري ابطال اوروبا مع برشلونه، او يطلع الموسم ده بنتائج كويسه ويقدر انه يحقق حاجه اوروبيه مع برشلونه، لان دي هتبقى بوابه الامل وبوابه الازدهار بالنسبه للراجل ده مع برشلونه. كده تكون نهايه الفيديو بتاعنا، ما تنساش تعمل اشتراك في القناه وتفعل زر الجرس، وصلي على حبيبنا محمد عليه الصلاه والسلام. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، يلا سلام، اشوفكم الفيديو الجاي.